very wide stance. Footwork into the hand up with the power. Drop the target. السلام عليكم ورحمة الله. في هذا المقطع سوف نشاهد مواجهة نارية ما بين المغربي إلياس النهاشي والبطل التايلاندي بيتش دم، وأنا في هذه المواجهة لن أقوم بردة فعل فقط، بل يجب علينا أن ندرس أسلوب إلياس النهاشي. وكما تعلمون في الشهر المقبل إن شاء الله سوف يخوض إلياس النهاشي معركة طاحنة أمام العملاق الجزائري نبيل عدنان، لذلك لن تكون هذه أول مواجهة سوف نشاهدها مع بعض، بل في المقطع المقبل إن شاء الله سوف نرى ما الذي فعله إلياس النهاشي أمام الأسطورة سوبر لك، وفي نفس المقطع سوف نرى أيضا ماذا فعل نبيل عدنان أمام سوبر لك. وقبل أن ندخل في هذا المقطع لعشاق الملاكمة، لقد وضعت البارحة مقطع رهيب عن الملاكم الظاهرة في الوزن الثقيل موسى إيتوما، وهذه هي قناتي الرسمية وهذه هي مقدمة المقطع. السلام عليكم ورحمة الله. موسى إيتوما بتسريحة شعر شبيهة بمحمد علي يصنع العجب في عالم الملاكمة. والعالم الآن يشهد على ولادة وحش جديد في الوزن الثقيل وبإمكانيات موسى العالية، يعتبرونه الكثيرون بأنه ظاهرة. المهم يا شباب، لمن يرغب بأن يكمل هذا المقطع سوف تجدون الرابط في أول تعليق مثبت، وأنصحكم أن تشتركوا في قناتي الرسمية لأنه بعد يومين أيضا سوف يخوض جمال بن صديق نزال ضخم أمام الهولندي ليفي ريختر، وطبعا كما يعلم الكثيرون سوف أوفر الروابط للمشاهدة المجانية. فهذه كانت بداية هذا المقطع، والآن شاهد ماذا فعل المغربي إلياس النهاشي أمام البطل التايلاندي بيتش دم. طبيعة الحال يا شباب، النهاشي هو الذي على اليمين والتايلاندي هو ديال الصبغة الصفراء والحمراء بحال ديك فلالة ديال الدرهم. anyway الدراري ليتس جو. رائع من إلياس، رغم أني سبق وشاهدت النزال إلا أن تقنيات نهاشي رهيبة صراحة، تبهرني حتى لو رأيتها مليار مرة. مرة أخرى يعيدها إلياس النهاشي، طريقة ذكية صراحة لكي تصيد الخصم. بيتش دم يضغط جيدة. النهاشي كما ترون لا يقف أمام الخصم ويتصادم معه، بل هو يلعب على الزوايا، يتحرك كثيرا حتى يجد ثغرة ومن ثم يهاجم، يعني لا يفضل المواجهة القريبة. الجولة الأولى انتهت سلامات. انظروا إلى اللقطات الذكية من إلياس، ركلة في الأسفل وبعدها بوم، يعني يلعب على توازن الخصم، يحاول أن يصنع الثغرة. هذا هو المقاتل الذكي مرة أخرى. وكما معلوم يا شباب، إلياس النهاشي لم ينهزم أبدا في منظمة الوان تشامبيون، وهذا شيء صعب جدا. الجولة الثانية الآن، حرب الركلات من البداية. ركلة من بيتش دم، رائع بيتش دم صراحة، لكن النهاشي يرد عليها أيضا. من بعد اللكمات بيتش دم بدأ يتحرك ويوجه هجمات صحيحة. يطالبه بالقدوم، يقول له تعال وهاجمني. يا النهاشي، هذه لو كانت ركلة في الوجه كانت ستكون مشكلة صراحة، كان بإمكان النهاشي أن يسقط، لكن لا بأس، الركلة كانت منخفضة. لكمة قوية أسقطت بيتش دم، لكن الحكم لم يحتسبها. بعد اللكمات الآن قوية من النهاشي، ممكن إسقاط. معظم اللكمات دخلت لوجه بيتش دم، لكمات علوية، الطافيات، لكن الخصم صلب صراحة. رائع إلياس، يعني النهاشي من المقاتلين الذين يستغلون الفرص. رأى بأن الخصم قد تضرر من ركلة أو من لكمة فبدأ يضغط عليه كثيرا، ولا يضغط من البداية، رغم أنه قد قام بخطأ بسيط كاد بسببه أن يدفع الثمن غاليا.
تفادي جيد. عندما رأى بأن الخصم بدأ يهاجمه أيضا تراجع النهاشي. قال يجب علي أن أفوز بهذا النزال وأخذه لبر الأمان. انظروا للكمات. صراحة التايلاندي صلب جدا. الجولة الثالثة الآن. هنا صاده إلياس النهاشي بلكمة. الآن إلياس يهاجم بقوة. خلاص يعني سوف يستغل الفرصة. يا الله على اللكمة التدميرية من إلياس. انتهى النزال. انتهى النزال بالضربة القاضية لصالح إلياس النهاشي. في أول دقيقة من الجولة الثالثة خلص على خصمه بعدة لكمات تدميرية. انظروا هنا إلى اللكمات القوية. هنا الخصم خرج عن الوعي تقريبا. والأروع في هذه الضربة القاضية أن إلياس النهاشي أنهى البطل ونزع منه لقب البطولة وليس أي إنهاء. يعني هنالك مقاتلين يسقطون مقاتل عادي، فمثل هذه الانتصارات لا تكون ثمينة مثل هذا النزال. لذلك تحية كبيرة لإلياس النهاشي. ورغم أن النزال كان سنة 2019 إلا أنه يستحق التصفيق حتى الآن. المهم يا شباب، أعتقد بأنكم قد فهمتم أسلوب إلياس النهاشي. فهو أسلوب يا إما يستغل الثغرات أو يصنع الثغرات بنفسها، ولا يدخل كثيرا في الصراعات القريبة، بل هو يفضل الصراعات البعيدة والبحث عن النقاط. والأسلوب الذي يتبعه إلياس النهاشي هو أسلوب الأبطال. فعندما نشاهد ريكو فيرهوفن أو غيره من الأبطال سوف تجدونهم يبحثون عن النقاط، لذلك من الصعب إسقاطهم أو هزيمتهم بالنقاط. وهذا ما عندي في هذا المقطع. والمقطع المقبل إن شاء الله سوف نتعمق أكثر ونرى هل يستطيع فعلا إلياس النهاشي أن يتغلب على العملاق نبيل عدنان. أنتم أعطونا آراءكم في التعليقات. وكان معكم أخوكم محمد المحسني من قناتكم توري، والسلام عليكم ورحمة الله.